يا وجها بالنور تهلل وبدين الحق لنا مرسل بيتيم رحبت الدنيا قد كان الأصدق والأعدل صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم قاد الأمة نحو علاها للإسلام الله هداها اختار نبيا عربيا قرشيا وبها يتباهى عاش يتيما كان القدوة لصحابته ولنا الأسوة سنته هدي للأمة ومثال العزة والقوة صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم يا وجها بالنور تهلل وبدين الحق لنا مرسل بيتيم رحبت الدنيا قد كان الأصدق والأعدل صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم نهج تفاصيل وحياة نتعلمها من قدوتنا يا يتما ما ثبت عزما فالله الحق لنا عونا فيتيم غير عالمنا كان المرسل لهدايتنا هو معنا دوما سيرته سنته النور لأمتنا صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم يا وجها بالنور تهلل وبدين الحق لنا مرسل بيتيم رحبت الدنيا قد كان الأصدق والأعدل صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم واليوم رفاق تواصل في تمكين الأيتام وتبني جيلا للوطن له دور وغدا يصبح فخر الوطن قدوتهم بالعزم محمد يا رمزا بالحق تفرد يا أكرمنا خلقا شأنا كل الكون بذلك يشهد صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم صلى الله عليه وسلم ما ظن البلبل وترنم يا وجها بالنور تهلل وبدين الحق لنا مرسل بيتيم رحبت الدنيا قد كان الأصدق والأعدل صلى الله عليه وسلم ما غنى البلبل وترنم صلى الله عليه وسلم ما غنى البلبل وترنم